هذا غاية. ما تخزن دخان، ما تقول بلي الحال بعيد، كاع الناس عارفه بلي راك تكمي، خالاتك، عماتك، خوالك، خوتك، خواتاتك، الجوارين، même انا راني عارف بلي راك تكمي. كاع على بالهم، انا تاني على بالي. قولي، باغي نسقسيك. واه. شحال راك تكمي في النهار؟ اسمح لي بويا، انا احسن منك والله العظيم، deux paquets. زوج بواكي، وشحال راك تشريهم؟ 15 000 paquet، 30 000 في النهار. زوج paquets ب 30 000، تسمى شحال في الشهر؟ 900 000. 900 000، 900,000 في الشهر، وفي العام؟ في العام 11 مليون. 11 مليون. من وين راك تكمي؟ 10 سنين. صافي 10 سنين راك تكمي، 10 سنين. دوك نطلعك انا الحساب، 10 سنين تسمى راه عندك فايت 100 مليون. شوف يا ودي، وكان هادي 100 مليون وخليتها في جيبك، لو كان راه عندك فيراري. بويا، باغي نسقسيك. واه ودي، سقسيني. انت كميت ولا jamais؟ يا الله، انا من حيت زدت ما طاح في فمي وما كميتش انا قار ودخان. هو راه الفيراري تاعك؟ لا، ما عنديش فيراري. لا سي الحاجة، لا الجمعة الجمعة نبغي ندير هكا وليمة ونعرض الحباب ياكلوا الطعام، صدقة على الشيباني الله يرحمه. شنو نقول لك الحاج حرودي، الله يجعلها ان شاء الله صدقه مقبوله. مقبولة ان شاء الله. والله يشد لك ان شاء الله في صحتك. امين. وهذه البركه، هذا الملح، كما قالوا الناس الاولين، الملح ما يدوش غير حط لولها. هيا بسم الله الحاج الهواريه، بسم الله. كولوا بصحتكم، انا ولا هذا ما كان جميل. هيا الحاج حرودي معنا. عمرتها صباح، عمرتها انا، يكولوا. الله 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 الله. طيب تاع الحاجة. بويا. واه بلا ولدي. نجيب الدجاج؟ لا، الدجاج تا من بعد ولدي، راه غادي ياكلوا، تا من بعد نجيب الدجاج. اي جماعة، سمحوا لي دقيقة، انا نربط الطرمش. صح؟ كولوا بصحتكم، كولوا. لا اله الا الله. الهواري، على بالك انك تحبس الماكله، فهمني ولا؟ affaire تاع دجاج راهي جايه، ما تزيدش تاكل، حبس. راني حابس انا. جماعة، زاد كلوا الطعام. صحة، الله يخلف، والله العظيم لا عمرناها. هاراك عارف رانا نقراو في الدجاج ان شاء الله، لك ربي. ها ماني نجيب الدجاج. راك retard، ها باش نروحوا، راك عندنا صوالح. بلال، اجيب الدجاج، جيب الدجاج، هيا بلال هيا. صحة ولدي، صحة ولدي. الطعام اللي بقى ياكله الدجاج، الضياعة ماشي مليح. كرشك شبع بلاده، حرودي قاد، حرودي قاد. أيها العمال، أيتها العاملات، جانا مرسوم وزاري باش نحو هذه اللغة الفرنسوية ونتكلموا باللغة العربية، اللغة تاعنا يعني الأم، هضرتنا يا سيدي. هذه فرنسا خرجت في 62، خرجناها واستقلينا، لازم نتكلموا باللغة الدار، اللغة تاعنا فيها الحلاوة، علاش هاد الأجنبيين ما يتكلموش باللغة تاعنا؟ ما لازمش، حنا تاني نتكلموا بالعربية، باللغة العربية تاعنا، سمعتوني؟ تفضلي الأنسة كتبي، وكل أسبوع لازمنا اجتماع. كتبي الأنسة. يوم الأربعاء. اسمح لي سي المدير. نعم شكرا، هضرت. الأربعاء، الهمزة تكتب فوق الألف ولا تحت الألف؟ ديري خميس، ديري خميس. ويلي ويلي، عرفتني، عيدك مبروك، عيد عاود خرج الذنوب. لا خرج الذنوب. العام الجاي. كل عام وانت بخير ان شاء الله. ان شاء الله، حنا امورنا نتغافروا. ما نغافروا على حد مع ماليها، نروحوا غير bluetooth، les messages، والله كلش راح. يا ترى كيف فوت رمضان؟ كيف كان؟ شروق، مسلسلات ورقد. يكملني رمضان، يكملني رمضان. أيوة، واليوم يا درا اليوم فيلم، premier jour تاع العيد فيلم. يا شيباني قلشني ب 100 mille، premier jour ما تحمش عقلك. 100 mille نهار الاول؟ واه. رب العالي. ايوا نهار الزوج. يديها لي. بدي كرشك شبع بلاده، حرودي قاد حرودي قاد. هيا قاعد عم جاي ملمه هنا وجايب اصحابه والضحك، ما يخدم ما يصدم، جاي ملمه هنا كل سيمانه كيما هكا يا. ياك عارف les jeunes تاع اليامات هذو وين ما يقعدوا يتفرجوا البوله ساعة ولا ساعتين يقعدوا، قال لي قالت لك يقعدوا يحكوا. يحكوا على البوله، قاعد نهار بدا جاي على البوله هذه، ومن بعد العربي غشهم ما غشهم هذا ما تسمعي. قاعد عاود يدير ملمه هنا، دوك نهضر معاه. شكاره حليب ما قدرتش تشريها وقاعد يدير ملمه في الدار. يا بويا يا بويا. يستاهل، هو جابها الروح. شوفوا جماعة المكتوب كي داير، شكون اللي كان يقول غادي نكاليفو la Coupe du monde؟ وعلاه ما نروحوش quart de finale؟ Quart de finale. وعلاه ما نفوتوش demi-finale؟ ايوا وبالك نروحوا la finale. لا هذيك كاع ما كاع ما تدخلش في راسي. وبالك ندو la Coupe du monde. حوجي هكا واش تهضر؟ راني نهضر غاية. يا ودي تاقي الله هناك بكا ما تشكل. حنا الريال، حنا الريال، العالم كاع يرتعد منا. شوف كريستيانو والجماعة المستويه كي يدخلوا ستاد يهلكوه، ال football عندنا زاد. ما تعرفش تهضر ولا لا؟ دبر على روحك. ما كان لا انت لا انت، حنا بارسا، حنا الدراهم اللي عندنا، تاع الدراهم اللي عندنا حنا دايرين نايمر شحال شريناه؟ شحال؟ 95 مليون حنا شريناه، حنا عندنا الدراهم، وال joueur اللي تاكل على روحه نشروه، كاين دراهم. ايوا عندنا دراهم، واه دخلها في راسك. بارك الله، راكم تشرو وتبيعوا، الله يبارك، شركة قادرة، انت بوك يبيع كسرة يابسة، انت بوك كاري، شحال تحكوا على ولدي؟ كيسموه ال joueur اللي كنت تحكي عليه؟ نايمر. كيسموه؟ نايمر. الله يبارك نايمر، وشحال نقام لك ولدي؟ 95 مليون. شحال 95 مليون؟ اورو ولا دينار؟ اورو بويا، اورو. اورو، وشحال تولي دينار يا ولدي؟ واحد 600 مليار ولدي. 600 مليار؟ عمال يقول هذا نايمر يا ولدي يعطيك من هاي 5000، شي بها شكرا حبيب امك. حرودي شو تقول عليها؟ كان نقص شوية من شعري. يجيك علامة، يجيك فين؟ والله العظيم انت شاب وزيد تنقصي شعرك والو. حرودي حرودي. شو تقول عليها؟ لو كان ما نقصهش زيد نطولها غير شوية. كان طول يجيك غاية، شوف كيما ديري يجي. الله يبارك الله يبارك. حرودي شو تقول عليها؟ لو كان ما نقصه ما نطوله. ما تخلي كيما راه شباب، كيما ديري شباب، بارك الله. حرودي انت ما عندك حتى راي. قلت لك نطولاه قلت لي يجيك شباب، قلت لك نقصراه قلت لي يجيك شباب. هذا كاع ماشي عقلية هذه. هذا وين عرفت، هذا وين عرفت. شو عرفت؟ هذا وين عرف على ابا جهل كاين فنكم حيين حيين. بدي كرشك شبع بلاده، حرودي قاد حرودي قاد. حرودي السلام عليكم. كيف داير؟ لاباس لاباس الحمد لله، صحة خير. علامة. خير عندك bonne mémoire. السلام ورحمة الله وبركاته. بدلت المواطن؟ بدلت العقلية مالك. عقلية بدلت. شنو بغيت نقول لك؟ راك خدام؟ خدام في الصحراء. الصحراء فيها دراهم على بالك. ما تأمنش. الله يبارك. وراك خدام في الصحراء؟ انا خدام في بابور في تمنراست، في بابور. بابور في تمنراست. الصحراء ما فيهاش كاع بحال مالك. ما يتهبلني واري، راجل بروحه فيش خدمة. واه الحاج سنوسي، واه يا ودي قلت لك جيب لي هذاك المندارين ودخل شوية هذاك الكراتين تاع البنان وملتقى كيما مداري الصباح. هيا سي روح عندي deuxième appel مقداد، رعاية مقداد. السلام عليكم. السلام عليكم. واه خويا الخو كيما قلت لك من الكبير هذاك. واه هيا صحة، تهلا تهلا تهلا. هيا غدوة ان شاء الله كيما مداري الملتقى كيما مداري. هيا صح عجب الخير بعمي هادو الخضاره هادو. لاباس بخير، العائلة بخير، فاميليا.